هاني قبل ما غادي نخرجوا غادي نحاول ما صورش لكم من قبل، مي هاني جمعت بعدا داكشي اللي كاين عندي ديجا في الدار، وداكشي اللي خلاص راني نقيده دايره اون ليست نتاع داكشي اللي خصو يمشي. الوغ كاين هنايا السكر نتاع اتاي، سكر القهوه، الكوكو د القهوه الزكريا، مازال خصنا ناخذ القهوه من كارفور، اتاي، شويه وحده صغيره. هنايا كاينين لي ماغ نتاع القهوه غنخدموهم الاتاي اوسي كومسا نقصو. المايس هذا كان عندي في الدار، عاد باش غادي نزيد المايس، شامبينيون، طون ها هو، لي فلوكون دافوان بوغ الفطور ولا العشاء. هنايا كاين خلاص لي سيريال بوغ لي زونفون وليا حتى انا. خديت هذا نتاع القصدير ولا كيتسمى باسكو ما نخافش عليه يترس. لي بات اللي كانوا عندي ها هما، زيت العود وزيت ليسيول، القطاعه ان بلاطو بوغ سيرفير. وهنايا كاين البراد دايره لداخل دي بلاستيك بوغ لا بوبيل، ولداخل كاين درت قريعات صغيورين هما غيبانوا لكم، قريعات صغيورين درت فيهم العطريه شويه شويه من كل حاجه. فروماج، هادي واحد لاكاسخول قديمه ديتها باش ما تضيع لياش، ديتي داكشي اللي ما زوينش بزاف. كاسخول صغيره، شويه الثومه، لي كوفر، 4 الفراشت، سباتول، الموس. وهذه كاسخوله كبيره بوغ لي بات، وهذا لي بات ولا لي سالاد ولا سافا سيرفير، ومقيله. هادشي اللي كاين هنايا وخلاص. داكشي اللي غناخذوه من برا غادي نحاول نصورو حتى هو اللي غنزيدوه. كوكو لي زامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ صحتكم لاباس؟ جيسبر تكونوا بخير وعلى خير، سورتو مع هاد الصهوضات اللي كاينين في مراكش. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في نوفيل فيديو، فلوق جديد، خريجات جداد على برات مراكش. اي بور لا بروميير فوا غادي ندير ان فواياج اون مود تريبين بلا طونط افيك لي زونفون في لونور نتاع المغرب. كاينين بلايص ديجا مشيت ليهم من قبل، وشي بلايص غادي يكونوا جدادين. زكريا اللي مشى لهم هو اللي غادي يورينا دي زوندروا زوينين، دونك خليكم معايا باش تكتشفوا معايا هاد البلايص. tout à l'heure. صباح الخير عليكم، كي صبحتوا لاباس؟ كلشي بخير؟ حنايا فقنا، واخا وصلنا البارحه عرفتي وصلنا من فريمون مبوقين. سيتي 2 الصباح تقريبا. درنا نيشان، ما كناش عارفين فين غاديين بغي دير، كنا غاديين كل ساعه كنقلبوا واش نمشيو هنا واش نمشيو هنا. فينالمون لقاتنا الوقيته في اصيله. وصلنا مع ديك 2 الصباح تقريبا، 2:15 وصلنا. دخلنا نيشان الكامبينغ اللي اتصلنا به في الطريق، سولنا على البلاصه واش كاينه. جينا حطينا دغيا لا طونط في ساح. الدراري كانوا ناعسين ديجا، هزيناهم رجعوا كملوا نعاسهم. فقنا قلنا زعما غنصبحوا ناعسين، مي 8 الصباح ديجا وقفنا حنايا لنا. حنا دروك راني كنوجد الفطور باش نفطروا نتحركوا ان شاء الله.
عطينا جوج البلايص. فين عليك تكريما 10 درهم. كنتسنى نلقى شي 50 درهم. والله لا 10 دراهم، وهذيك الاخرى كنت نيت جيت ستاسيونيت ب 10 دراهم. يلا نمدو لما doucement. ديك غادي تيبان الماكينه كيتلقى. مخليه البلايص لتحت، مخليه البلايص لتحت. انا بالنسبه ليا تما وزوين رائع. قال لك لا فايت ماشي هو لشي بلاصه مع صحابو كاينه الفوق وحنا غاديين. تخوينا علينا دركا شويه د الماء، عاد باش رجعنا شويه كنتنفسوا نمشيو نكملوا الطريق. يومين وكان بعد تفكر يلا زيد اريتي يدك. زيد هاك جوج صوت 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 هنا. برافو يا اخي. عليك امين امين.
انا راه سي با بوسطون بالتوازن ديالك اها تمشي في هذا الكوتي هذا حيت تمشي في هذا الكوتي هاك زيد اها اي زيد هنا مازال زوين انا والله حتى زوين والله حتى زوين هذا شويه لا طيح اللي كتمشيو ما كنجريو شويه عليك T'as vu? سير مبارك عليكم هنا باقي كيف واو واو اجي اجي magnifique. هنا اجي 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 ما بقاش يجيكم بالك الا تابعينو قبيله غادي لا مازال ما بقاش بزاف انا البلاصه اللي شتا تنقول له زكريا والله حتى هنا زوين والله حتى المنطقه غير اجيها العار مي فريمون عينه انا عييت اكثر من الدراري كيبان ليا هما مساكن كملوا طلع وانا بديت كنغوت عييت مي فينالمون جينا وقفنا في واحد البلاصه سي فري كو ماشي هي البلاصه اللي كان باغي هو من الاول مي حتى هي رائعه غزاله عرفتي الماء فن غير هو الماء امبوسيبل تحط فيه رجليك هما دخلوا عاموا بزز الدراري كيبكيو بالماء بارد زكريا عام انا جالس يقول لي غير زيدي راه هادشي علاش جيتي مع بالصحه والراحه انايا كنشكرك عمو غير نتوما بارد نادي غاديين ان شاء الله عليه ناري لا علاش باغي تمشي دابا؟ غنمشيو دابا. هي بلا ما ترش ما تزكتيش راسك جلسي تماني جلسي سير ما تزكتيش راسك سيري عاودي حتى ليها ورجعي ما تبعديش ما تدخليش لداخل كاع خفتي اجي يا خويا
تتمش ياخذ اجي كتقطع لا ريسبيراسيون. ولكن من بعد عادي. دخلي راسك سير ما قدرتش بارد وخفت هي جوج. لا تماك غارق. شوفي تيبان لك الحجر ياك، تيبان لك هاي واحد الحجره هي كبيره تما كاينه عندك هاديك وهادي راه ما غارقش تما. فازي عومي حتى تما وتلقي رجليك غادي تشوفي. بس سير ولكن خصك تدخلي راسك. ما تعشوا معي مازالكم كنتي معايا ممكن. مدام شو جاوبت؟ خلي راسك غتصير. دور مالي ما عايش ما نمشيوش ليا غنمشيو خوينا. خليها écoutez, tu veux nager? سخون قلتي لي كلشي كيعوم حتى انا بغيت نعوم. عتقول ما فاش عند كي داير عتقو. شتي فاش كتخرجوا شي قرعه من الثلاجه كدير بحال الضبابه. ها انتم عباد الله قال لك دخلي عومي راه الماء زوين ما باردش بزاف. او ماي جاد. وصل شعرك بشويه هذيك بشويه. شويه عليه مسكين سخف بالماء بارد. يلا ظهرك وصلي يديك. ما مشيت حتى عمت ترجلت وعملنا لي كي بارد. عمتي كي بارد بزاف بارد بزاف مي فريمون بارد. هذا مسخون الماء لا كي داير ولكن غزال لي كلاصو سدوا الثلاجه. رائع. à droite. ايوا دابا حنا راجعين. عملنا واحد شويه. انا ديك العومه اللي شفتو هي اللي عملت، ما باقيش من وراها شي وحده باسكو فريمون مخي جمد. دوكا حنا راجعين نرجعوا للباركينغ. فين نجي كنت جايه لابسه دي طونغ وفي الرجوع اوغوزمون جبت معايا لي زيسبادري ديالي هما اللي لبست باسكو قبيله شحال من مره زلقت
دونك il faut prévoir des chaussures ou des sandales الا بغيتو تفزقوا رجليكم بهم. Ce qui est sûr c'est que النزله سهله على الطلعه قبيله ويلي بحال ما عمرني ما تمشيت الموت فاش عاد غاديين ونسيت كاع ما حسبت شحال كان تاع الوقت تالمون تنقول غير امتى نوصل بركه ما بغيت والو. ايوا صافي دروكا غادي نحسب ونشوف شحال غادي شوف الجبل كي دايرين. عرفتي واحد المناظر سي دوماج ما كيبانش في التصاور ما كيبانش في الفيديوهات الروعه نتاع هاد البلايص هادو والله العظيم سبحان الله. انا صراحه اول مره كنجي لاقشور وصلت حتى لشفشاون وبلايص اخرين مي اقشور كان ديك الساعات المره اللي جيت كان ادم عاد عنده عامين عامين ودوكو ما قدرناش نتحركوا به ما عرفناش واش غادي يقدر يتمشى ولا لا. اما ياقوت تبارك الله دروكا الى 4 غاديه معنا مسكينه قبيله هي ما كتقولش عييت وانا بغيت نبكي. دونك لي زونفون خلاص اللي عندهم 3 ans 4 ans راه تمشاو معاهم هنايا سون اوكان بروبليم. Opa. مش على الماكله مي كيف ما كتشوفوا راه كاين عطا الله البلايص بحال الشكل نتاع اوريكا كيديروا الطواجن كيديروا لي ساندويتش كيديروا لي غرياد بزاف د الحوايج لي بواسون الا بغيتو غير تشربوا شي حاجه الا بغيتو تجيبوا معكم ماكلتكم اوسي راه كاينه لا بوسيبيليتي.
هوزمون تفكرت نشوف شحال في الساعة. درنا ساعة الا ربع د لا مارش من هنا فين كاين السونتر ولا كاين نسميه حتى البلاصة فين مشينا حنايا قبيلة. مي توتو لون راه كاينين شلالات صغيورين، كاين على شكل دي بيسين بليزيور اوندروا، كاين بزاف الناس كاينين تحت. مي باش ما نتوما غاديين كتطلعوا الفوق باش ما غاديو كينقص البشر. هذاك الراجل اللي عندي تيقول لك ما نقلش البلاصه اللي فيها بنادم كثير. هي غاديين كنتساخفوا ساعه الا ربع باش مشينا لديك البلاصه، مي صافو لوكو زوينه بزاف الصراحه. جاتي باش نتزير. ديما كان عندي الدراري كيحفظوا. واه. على جميع الحشرات. واه. هذيك سابعة كتنفس هيدا كتمشي الريح. ايوا. هنا وخر ربطوا الفوق. واخا.